حفل افتتاح الشان اليوم كاس افريقيا المحليين كان مميز بزاف تحت انظار رئيس الفيفا ورئيس الكاف. في الافتتاح كان بسيط وكان الشباب بزاف، كان قوة، يقول لك الجمال في البساطة. الجزائر قدمت صورة مختلفة لحفل افتتاح كاس افريقيا المحليين، ما شفناش قبل حفل كما هذا في الجمال. حفل اليوم كان بحضور النجم العالمي سولكينغ، النجم الجزائري اللي غنى جوج اغنيات وتفاعلوا معها الجمهور. كي تجي تشوف واش قدمت الجزائر في هذا الحفل، قدمت حاجة بسيطة، قدمت وعرفت التراث تاعها والثقافات تاع 58 ولاية في 10 دقائق. شفنا العاصمي وشفنا القبايلي وشفنا الصحراوي وشفنا الشاوي وشفنا العلاوي، بعض الثقافات برك اللي تمثل مجتمع الجزائر. اللي كان قوة بزاف في هذا الحفل ولفت الأنظار هو الإخراج، إخراج والجمهور الرائع اللي كان حاضر في ثم وتفاعل مع كلش. شفنا كلمة الافتتاح والترحيب من الوزير الأول باللغة العربية، وهذه الشيء نفتخر به ونفتخر بعروبتنا. شفنا بعض الثقافات الإفريقية في الحفل اللي كانت حاضرة. أجمل حاجة في الحفل هي الجمهور، الجمهور اللي حضر بقوة وكان ناشط وتفاعل مع كاع الثقافات وكاع الطبوع وكاع الأغاني اللي جازوا في الحفل. وكان نقدروا نقولوا الجزائر نجحت في حفل الافتتاح ومازال إن شاء الله تنجح في الدورة كامل.